السلام عليكم ورحمة الله، معكم سليم. بدي منكم تذكروا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. خلينا نبدأ باللعبة. بدي منكم تشتركوا بالقناة، اعملوا لايك، اعملوا تعليق حلو. عندي نسبة مشاهدات أكتر من مشتركين. بدي منكم تشتركوا بالقناة عشان يوصلك كل شي جديد وعشان تشجعوني بالقناة، وشكرا لكم كتير. وخلينا نبلش. شوفوا جبهة الخريطة كتير قوية، يعني ضرب ومواجهة كتير قوية. طبعا نحن هلا هون أول بداية. عرفتوا كيف يا شباب؟ ابلع اللي بعده، تعال عندي، تعال ابلع اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده، ابلع ابلع المسدس، ابلع كمان، ابلع، روح اللي بعده، اللي بعده. طبعا يا شباب انا هون بلعب ب Call of Duty احسن بالببجي، ما بعرف شو السبب. Call of Duty احسن لعبة بكل الببجي. اكتبوا لي بالتعليقات. طبعا هون نحن عم نقوص بالمسدس، هذا عم يهرب مني، جنني جنني. تعال عندي انت، وين رايح؟ طبعا هو يمكن bot ما بيعرف يلعب على اول ببجي. ابلع 3 finish، هذا 2. خلينا ايوه ابلع 2 مع بعض. ابلع انت كمان، تعال عندي. اكتبوا لي بالتعليقات كيف رايك، شو رايكم بال Call of Duty بلعبي. لعبي احسن من الببجي، بس حسها احلى واجمل، لاني Call of Duty فيها مثلا 5 دقايق 6 دقايق ما بتطول، عرفتوا كيف؟ طبعا فيها هي مثلا 100 لاعب تنزل فيها كمان. حلوة اللعبة هي. خلينا نشوف نروح شو نعمل. ابلع، ان شاء الله يطلع لنا هذا السلاح القوي. راح نجرب نقتل، بلكي يطلع لنا سلاح المسدسين. هون طبعا 3 طلعوا قبيلي بوجه، عفوا، هي 3 قتلنا. طلع لي المسدس الخارق، عم بقول عنه انا كهكر. شوف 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 شوفوا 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 السلاح كتير قوي. اسمه معدل، بيقولوا له عنه بقى المسدس معدل. اوه اللهم صل على النبي. وخلنا نبلع كمان، انت ابلع. طلع لي كمان مرة تانية معدل المسدس القوي، ابلع. انا هذا مجرد بس طلع لي هذا المسدس كتير خلاص، يعني ما في مجال الا اقتل شي 4 5. هون ابلع. شوفوا هون 3 يمكن او 4 ما بعرف. هون 3 مبين عني، هون خامس، عفوا خامس. يعني لعب كتير كتير حلو، بحسها احلى من ببجي. انا هيك بحسها باللعب. ابلع. خلينا نشوف شو راح نعمل. نشوف هالطيارة بلكي فجروا حدا. نحط طيران هليكوبتر عشان حدا ما حدا يجي لعندي، او يمكن يراقب المنطقة. قتلوا كمان، قتل طيران هليكوبتر. طبعا هون احنا عم نسيطر المنطقة اللي عليها إشارة. طلع هون واحد لازم نقتله. طبعا هون مش انه بس قتل بس، كمان في مهمة لازم تسيطر عليها، اذا اعطوك اشارة عليها. نحن هلا سيطرنا على اللقطة اللي اعطونا اياها الاشارة. ابلع ابلع انت كمان. اكتبوا لنا بالتعليقات شو رايكم بلعبي ب Call of Duty. يعني بحسها احلى واجمل من ببجي. ببجي صعبة صراحة، كتير صعبة، التحكم بالتليفون صعبة، وصار حجمها كتير كتير زيادة عن النزول في ببجي. هون طبعا نحن هون فزنا المركز الاول. هون عم بيورجونا اللقطات اللي هون ما مبين انه انا قاتل كذا اربع خمس اشخاص. هن بيحطوا اللقطة اللي بدهم اياها. طبعا انا فزت. شوفوا كل ما بلعب الضدي غير ضدي عم بيحطوا لي لايكات، يعني شوفوا بيحطوا لي لايكات على اعجاب، يعني هن معجبين في لعبي. عرفت كيف؟ هون بيطلع لك هدايا مع هدايا. ايه هون يا شباب، هون نهاية الفيديو. بدي منك تشترك بالقناة، عمول لايك، عمول تعليق حلو، ما تنسى تذكر الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام عليكم.